حيت هزها وقال لي ما تلوحاش، خلص فيها 200 مليون عبد الضحك بحال كيشرب الماء. هو اللي ما غادي فهمتي السيباري هاي سميتو عليه. اما الدري تبارك الله كيخدم كبارك، بغيتي واش بغيتي يشفر، بغيتي يصر كيف اللي غيجيب لك 100 مليون؟ دخلنا عليك والله اللي غيجيبها كريدي. واخا وتينا شحال بالنسبة لك؟ ودابا مروان، ماشي دابا شي فهمتي، عدد عاقل. عرفتي دابا ماشي عاقل، دابا باش نهضروا معاك فهمتي بالرجول. داكشي اللي قلتي راه راسي ما فهمتي، باقي واش كنصاحبك هكا كضحك، واش فهمتي؟ يعني راه ما قلتيش والله حتى 50 كنضحك مليون، والله. ما قلتي حتى 20 مليون، ما قلتي حتى 10 مليون، ما والله كتحلف بالله، واش كتحلف بالله؟ والله كنهضر نيشان. علاش خاص يكون شي حاجة؟ واش شي 100 مليون راه imaginaire، واخا تقول لي حتى imaginaire ما ايماجينيهاش. 100 مليون واخا اش 100 مليون بغيتي حيد كلو وتبيعها؟ وما غاتجيبهاش الفقيه 100 مليون اصاحبي كلوه. حتى لا. شحال تجيب؟ راه بالي بغات صحابنا اللي خدام مع دوك اللي كيخطفوا الدراري الصغار في المغرب، ما خدامش معاهم والله ما خدام معاهم. لا والله حاجة. لا دابا اجي نقول لك، بغيت نسول الا حتى الجمهور يجاوبنا. مثلا بغيت نبيع شي كليوه، شحال تقريبا نقدر نبيعها؟ شحال؟ قول انت ما عارفش؟ والله ما عارف انا الخويا. قول لي عارف. الا بغيت مثلاً maximum frère غتجيب لك واحد 50 مليون اخويا. شحال تقدر تجيب لي كليوه؟ 12 مليون، 12 كيقول لك بنادم. واحد قال لك مليار، واخا هاد الكلوه 20,000. واخا تكون الكلوه ديال سميتو عليه ديال كارنافارو. وانت واش من نيتك مليار؟ الله يهديك، كلوه ديال مليار. اييه دابا شوف، شنو دابا؟ رفقي انت اللي شوفت شنو دابا، واش 100 مليون واش هذيك كتهضر من نيشه؟ حتى لا. والله يتبعكم البلا صبا نصبا بجوج. واش هاد بنت الحرام هادي قالت لك 100 مليون؟ ايوا الطاسيل تما كتبوا لي مانجيس. ها؟ كتبوا لي مانجيس ديال 30 ريال. خلي كنت افهمش انا واش هذا والله. انا اخو والله ما بقيت كنفهم شي حاجة، قسما بالله العلي العظيم ما بقيت كنفهم شي حاجة باش نكونوا واقعيين. زمان. كيف ندير نزل؟ هكاك شيشي مع راس مع الزلال، شيشي مع الزلال بنيتي شيشي.